لما استشهد أخوها قالت لي يما أنا ما بدي أدرس فيزياء، بدي أدرس محامي اللي أدافع عن شباب وطني. من وقت ما درست شيرين كتير حاولوا إنهم يوقفوها إنها تشتغل للأسرى. أول ما انشهرت شيرين في شغل الأسرى كانت النواب الفلسطينيين، كانت شيرين هي المحامية تبعتهم، وانشهرت من يومها. يعني قديش عملت لأجلهم كتير. كان المحاميين كلهم هي الوحيدة اللي تضل تزورهم وتروح وترافع عنهم وتوقف معاهم. فالإسرائيليين ما بدهم شيرين هي تكون هيك، بدهمش إنها تكون بصف مع الأسرى وما تتضامن معهم ولا تشتغل معهم. كتير كانوا يحاولوا يمنعوها تدخل السجن تزور الأسرى. باعتقادي هي مستهدفة من جانب سلطات الاحتلال لنشاطها المميز من جهة، ومن جهة ثانية كعقوبة عامة لأسرة شيرين العيساوي. أسرة شيرين العيساوي هي أسرة مناضلة، هي قدمت شهيد سابقا. الشيء الآخر جميع تقريبا أعضاء أو أسرة شيرين هم اعتقلوا، والدها كان معتقلا، شقيقها، الوالدة، الجميع، وتعرضوا إلى اضطهاد شامل ومستمر. جزء من بنية قرية العيساوية بشكل عام، القدس بشكل خاص، ولكن باعتقادي هي كأسرة عانت ولا زالت تعاني من ملاحقة الاحتلال لها. I came to an awareness of Shireen Issawi, who was an activist Palestinian lawyer who was very affected by what was happening within her own family, antagonized the Israelis by being associated with a defiant attitude toward occupation. تأتي وقفتنا اليوم هي لتوجيه رسالة للرئيس الأمريكي، خاصة في الوضع الصحي المتردي للأسير سامر العيساوي المضرب عن الطعام منذ 241 يوم، والذي أعلن مرارا وتكرارا بأنه يخوض هذا الإضراب من أجل الحرية. رفض عروض الإبعاد لأنه قال بأنني سأعود إلى القدس إما حرا أو شهيدا، حيا أو شهيدا. بالتالي نحن هنا اليوم لنوصل صوت سامر العيساوي، رسالة سامر العيساوي وكل الأسرى الفلسطينيين إلى الرئاسة الأمريكية، باعتبار أنه هو يعتبر نفسه بأنه حليف قوي لهذا الكيان الغاصب، لهذا الاحتلال. بالتالي نحن نطالبه أن يعمل وبشكل جاد لتحرير سامر العيساوي وكافة الأسرى. دورها مميز على مستوى الدفاع عن قضايا الأسرى الفلسطينيين في مواجهة العسف الإسرائيلي والاعتقال التعسفي، خاصة موضوع المعتقلين الإداريين. شيرين كان لها دور مميز في هذا الجانب، في الدفاع أولا أمام المحاكم وسلطات الاحتلال، والشيء الثاني إخراج المعلومات والحديث إلى الإعلام والصحافة وتوعية المجتمع الدولي فيما يخص واقع الأسرى الفلسطينيين والمعتقلين الفلسطينيين. The idea of being a Palestinian lawyer in
the situation that exists in occupied Palestine is itself something of a paradox, because the Palestinians are essentially rightless, and their condition is one of apartheid compared to the Israeli settlers. They have no rule of law, and so to be a lawyer in a lawless political environment is itself something rather strange, if not surrealistic. The significance of what the Issawi family has been doing, especially in recent years, is best understood in relation to the Palestinian turn toward nonviolent forms of resistance. And the hunger strike, which was so effective in Northern Ireland in shifting the British attitude toward how to address the conflict there, has been one of the principal tactics relied upon by Palestinians, particularly those that are subjected to this kind of imprisonment without charges, without trial, and after an abusive arrest experience. And one of the things that has been consistent in this period has been very high-profile Palestinian hunger strikers who have dramatized two things: the abuse of human rights involved in these imprisonments under administrative detention decrees, and the degree to which the hunger strike is itself a powerful symbolic expression of resistance to an abusive and unlawful and unjust occupation. شوفي، الاعتقال الإداري هي أداة بإيد الاحتلال للتدخل في حياة المجتمع الفلسطيني السياسية. هي أداة لملاحقة النشطاء الاجتماعيين والسياسيين الفلسطينيين. هي أداة لقهر القادة والنشطاء الفلسطينيين. أولا هو احتجاز بدون محاكمة عادلة، لا يوجد هناك التزام بمبادئ وبقواعد المحاكمة العادلة كما ينص عليها القانون الدولي، وأنت تتحدثي بالقرن ال21 تحتجز حرية شخص دون أي تهمة، دون أي محاكمة، دون أن يعلم لماذا وكيف، دون أن يستطيع أن يدافع عن نفسه أو محاميه يدافع عنه. المحامي كأنه يقاتل طواحين الهواء، هو يتحدثون عن ملف سري كأنه بقرة مقدسة لا أحد يمسها أو يحاول أن يتحدث أو يعلم ما بها، وبالتالي أنت تتحدثي عن اعتقال هو اعتقال تعسفي بامتياز. Shireen's brother Samer famously was on a hunger strike that ultimately compelled the Israeli authorities to release him. And since then, Shireen and her family have been under heavy surveillance by the Israeli authorities, which ultimately led to her arrest because she was quite vocal and active in her defense of Palestinian prisoners. لما بحط رسالة لأم شيرين مثلا اللي هي ليلى العيساوي، بلاقي فيه عملية تفاعل كبيرة، يعني بيصل الشيرات بالمئات. حركة تفاعل بخلال يومين وصل عدد الشيرات لحوالي أكثر من 640 شير بخلال يومين. هذا للرسالة غير الفيو اللي هو أو المشاهدين للرسالة نفسها اللي وصلت تقريبا فوق ال50,000 مشاهد خلال يومين، وهذا يعني رقم كتير
بيعطيك مدلول قديش في تفاعل مع هذا الموضوع، مع هذه القضية. طبعا كتير هذه شغلة مهمة، يعني هي نقطة كتير بتهم الأسير، إنه في حدا يشتغل له وهو داخل السجن، مش منسي، يعني انحط بين على 4 الجدران وانتسى إنه قضيتك أنت خلص انتهيت، أنت انحبست وخلص. لا، الأسير بحب الكل يكون يفتش عليه، يعرف عنه، يدافع عنه، يعمل كل جهده من أجل إنه يطلق سراحه. Shireen wasn't arrested alone. Actually, there were several lawyers who were arrested in the same case. Shireen, as a lawyer who was defending Palestinian prisoners in the Israeli jails, were arrested twice, actually. This is her second time in detention. Shireen's case is actually under the whole attack that the Israeli occupation authorities is launching against what we call human rights defenders, Palestinians that they are involved in resisting the occupation. And we believe Shireen Issawi is a human rights defender at grave risk and someone who needs to be freed immediately.